السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. وصفة جديدة وفيديو جديد، وهنعمل النهاردة مع بعض طاجن البطاطا بالكريم كراميل. عايزة اقولك احلى حاجة ممكن تاكليها في الوقت الساقع ده، وتدفيكي جدا، ويمكن ارخص طاجن ممكن تعمليه بجد. عايزة اقولك طعمه كده في حتة تانية خالص، وهمي جدا ولذيذ جدا وبسيط جدا في نفس الوقت. ولو عايز تعرفي الطاجن الحلو ده اتعمل ازاي، ما تنسيش اللايك وخليكي معايا لاخر الفيديو. ويلا بينا. مبدئيا كده عندي كيلو من البطاطا ديت، ابتديت ان انا انقعها الاول عشان ينزل منها اي طينه ولا اي حاجه، لان هي بتبقى اصلا زرعاها في قلب الارض نفسه. فبننضفها كويس وبنقشرها وبنشيل منها اي حاجه، وبتبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ولو عايزه تضاعفي الكميه هنضاعف المقادير اللي احنا هنقول عليها دلوقتي، يعني هتزودي البطاطا وكل المقادير اللي احنا هنتكلم عليها. وبالنسبه لتقطيع البطاطا بحاول ان انا اقطعها، يعني يعتبر القطع كلها كده قد بعض، على اساس كلها تستوي يعني في وقت واحد وبشكل كويس، ما تبقاش في قطع استوت وقطع ما استوتش خالص، يبقى لسه عليها شويه. بعد ما بخلص تقطيع بقى باخدها عندي كده على النار في وok او حله، وبنزل عندي كوبايه ميه، وممكن احتاج ميه تاني لو هي شربت الميه، وممكن اكتفي بكميه الميه اللي انا حطيتها. هنزل دلوقتي معلقتين كبار من السكر، وكمان كيس من الفانيليا، وهقلبهم تقليبه كده زي ما انتم شايفين. عايزه اقول لكم اساسي جدا لازم نخلي النار عندنا متوسطه، مش عاليه ولا هي تبقى هاديه قوي. وضروري جدا ان احنا كمان نغطي على البطاطا، لان البخار اللي هيسويها بشكل كويس قوي. هتقعد قد ايه؟ هتقعد من 20 ل 25 دقيقه وتكون استوت بشكل كويس جدا. طبعا حبيت كده في نص السوا اوريلك شكلها بيبقى عامل ازاي. زي ما انتم شايفين هي لسه محتفظه بجزء من الميه ده، علشان ان احنا هدينا عليها النار شويه، خليناها متوسطه، فبتفضل لاطول وقت ممكن محتفظه بالميه، وتسويتها بتبقى كويسه جدا. هنا استوت ولكن مش السوا اللي انا عايزاه. هبتدي اغطيها واكمل تسويه، يعني ممكن يكون قدامها حوالي 10 دقايق وتبقى مستويه بشكل كامل، اللي هو بقى لما نيجي نعمل عليها تيست كده بالشوكه بالشكل اللي انتم شايفينه ده. اتهرست معايا بكل سهوله من غير ما اضغط عليها كتير ولا اي شيء. كده بقت تمام جدا معايا. بالمناسبه البطاطا عندي بتبقى نوعين، نوع اصفر طبعا اللي هو المتعارف عليه اللي احنا شايفينه ده، ونوع تاني ابيض ده ما بيبقاش متواجد قوي، ولكن اللي هي بتبقى طعمها احلى ومسكر اكتر هي البطاطا الصفرا ديت. هبتدي بقى دلوقتي انزل عليها كوبايه ونص من اللبن، وعندي هنا كيس من الكريم كراميل، وكمان هنزل عندي معلقتين كبار كده من القشطه، سواء قشطه بلدي او قشطه اللي هي المعلبه، وهقلبهم تقليبه كويسه جدا. هسيبها بس حوالي دقيقه واحده كده على النار، يكون الكريم كراميل ده بشكل كويس، واطفي عليها وابتدي ان انا اجيب الهاند بلندر، لو مش موجود هيبقى الخلاط، واديها كده فرمه سريعه قوي. عايزه اقولك في الخلاط هتبقى سهله ومفيش اي مشكله خالص، ولكن هنسيبها بس تهدى دقيقتين 3 على اساس ما تعملناش مشكله كده في قلب الخلاط. اما لو موجود عندك الهاند بلندر فتبتدي ان انت تديها كده هرسه سريعه او فرمه سريعه بالشكل ده. عايزه اقولك بتبقى كريميه جدا وناعمه جدا، قوام مثالي بصراحه ومن الاخر. هنا بقى خلاص ابتديت ان انا كده اوقف عندي الهاند بلندر، خلاص وصلت للقوام اللي انا عايزاه. زي ما انتم شايفين مفيش اي تكتلات، مفيش اي حاجه ما اتضربتش، بقت تمام جدا معايا. خلاص كده عايزه اقول لكم ان انا كنت بشتغل وانا طافيه النار. تمام. هبتدي بقى دلوقتي اخدها عندي واصبها عندي في الطواجن. نتكلم بقى على الطواجن اللي احنا ممكن نستعملها فيها. طواجن فخار هتنفع، طواجن بورسلين هتنفع، صغيره كبيره ازاز برضو هتنفع. لو مفيش اي حاجه خالص ممكن يبقى عندك صينيه كده الومنيوم، مش هنوقف وهنشتغل بكل حاجه. وممكن كمان لو احنا هنديها لحد، يعني نقدر نجيب الطواجن او العلب اللي هي الالومنيوم اللي بتتباع من بره دي، ونبتدي نصب فيها، برضو بتبقى نتيجتها حلوه جدا، ما بتختلفش خالص عن اللي احنا بنعملها في البيت في الطواجن بتاعتنا. هبتدي بقى دلوقتي اصب عندي البطاطا في قلب الطواجن. وبالنسبه للبطاطا بتاعتنا النهارده عشان فيها كريم كراميل لازم تتصب سخنه، لان هي هتبتدي انها تمسك بسرعه او حتى تتكتل كده، فما ينفعش ابدا ان احنا نستنى عليها شويه تبرد او حتى تهدى، هتبص تلاقيها بتتقل. فدي طبعا خطوه لازم نخلي بالنا منها. انا اشتغلت النهارده في البورسلين والفخار، ولو كان عندي حتى الاطباق اللي هي الالومنيوم اللي احنا بنشتريها من بره دي برده كنت حطيت فيها، علشان تشوفوا نفس التسويه او شكل التسويه في كل حاجه فيهم عامله ازاي. بالنسبه بقى للطواجن الصغيره دي برده بتبقى حلوه جدا، يعني طاجن كده لكل فرد. ولو ما عندكيش هتحطي في طاجن كبير، وتقدري ان انت بعد ما تستوي وتهدى شويه كده تبتدي ان انت تحطيها في اطباق لكل فرد كده تقدمي له يعني جزء منه. نيجي هنا بقى علشان نعمل البشاميل بتاعنا. اولا انا هعمله على البارد، يعني بوريلك كده ان الوك عندي مش شغاله عليه النار ولا اي شيء. هبتدي انزل عندي 3 كوبايات من اللبن، والكوبايه الرابعه عندي هنزلها حليب جوز الهند، لو مش موجود هتبقى لبن عادي يعني مش هنوقف. وعندي هنا 3 معالق كبار هرميين من الدقيق.
لو تحبي تحطي كاستر يعني يبقى مثلا معلقه دقيق كبيره ومعلقتين من الكاستر، مفيش اي مشكله خالص، وكيس من الفانيليا، وكمان عندي هنا 5 معالق كبار من السكر، او على حسب الرغبه يعني عايزاه سكر عالي او حتى يبقى هادي قوي مفيش مشكله. وبمضرب هبتدي ان انا افك كل التكتلات وادوب الدقيق ده خالص في قلب اللبن، وعشان كمان يسهل عليا ان انا لما اجي اسويه على النار ما يعمليش اي تكتلات خالص ويبقى تمام جدا معايا لحد ما يبتدي يستوي معايا. في الاثناء ديت هبتدي بقى اشغل عندي النار، وبرده مش هبطل تقليب خالص. اول ما يبتدي يسخن معايا كده هبتدي احط الاضافات بتاعتي. مبدئيا كده بحط معلقتين من القشطه، وبرده لو عندك اللي هي بتاعت وش اللبن او اللي هي المعلبه مفيش اي مشكله، دي بتبقى على حسب اختيارك او حتى الموجوده عندك. وما تخافيش بالنسبه للقشطه، هي هتدوب دلوقتي خالص مش تعمل اي تكتلات نهائي، هتبتدي انها تسيح يعني. وكمان عندي معلقه هنا من الزبده برضو بتديها دسامه وطعم حلو جدا. ومن هنا لحد ما يربط معايا الدقيق او حتى يستوي مش هبطل تقليب خالص عشان ما يحصلش اي تكتلات من تحت. التكتلات عايزه اقول لكم بتبدا من القعر كده بتاع الطاسه او حتى الحله اللي انت شغاله فيها. بالنسبه للبشاميل بتاعنا النهارده القوام بتاعه خفيف زي ما انتم شايفين بالشكل ده. عايزه اقول لك كل لما بيقعد بيبتدي ان هو يتقل شويه، فما ينفعش ان انا اشيله يكون اتقل من كده خالص على النار. هنا بقى ببتدي ان انا اجيب عندي الطواجن وابتدي احط بقى كميه كويسه كده من البشاميل. بالنسبه للكميه اللي انت بتحبي تحطيها، عايزه البشاميل اكتر عايزه البطاطا اكتر او حتى نص ونص مفيش اي مشكله خالص، هي بتبقى برده مجرد اختيارات او حاجه بتحبيها او ما بتحبيهاش. هنا بالنسبه كمان للطواجن الصغيره يعتبر خدت بس كبشه كده من البشاميل. اما بالنسبه للاضافه اللي انا هحطها على الوش كده بتاع الطواجن، عندي هنا الكيس بتاع العسل اللي هو بيبقى في العلبه بتاعه الكريم كراميل، هحط كده شويه منه كده على كل طاجن، هيديني لون وهيديني طعم حلو جدا على فكره. مش هسيبه كده، هبتدي ان انا اسيحه بالفرشه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. لو مش عايزين الخطوه دي او مش بتحبوا العسل ده، يبقى هندهن دهنه كده بسيطه من الزبده اللي هي السايحه، وكمان هنرش سكر كده اللي هو سنترافيش، ونبتدي ان احنا ندخله عندنا الفرن. عايزه اقولك بالنسبه لاي حاجه تبقى موجوده كده على الجوانب بتاعه الطاجن هبتدي ان انا اشيلها عشان ما تبقاش محروقه معايا اثناء ما الطاجن كده بياخد وش في الفرن. عايزه اقولك بقى احنا بندخل الطواجن بتاعتنا ديت ما بشغلش من تحت، بشغل الشوايه بس، بتقعد حوالي ربع ساعه او تلت ساعه، واثناء مده التسويه ببتدي ان انا طبعا اضيرهم كده يمين شمال، او لو حاجه واخده لون معايا ابتدي ان انا اضيرها الناحيه التانية لحد ما كلهم بياخدوا لون كويس جدا وبيدوني نتيجه هايله جدا، وبتبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. وبكده يبقى خلص معايا الفيديو النهارده، اتمنى يكون عجبك وجربيه. ما تنسيش اللايك والاشتراك، وللمتابعه فعلي زر الجرس على الكل علشان يوصل لك كل جديد، وسلام عليكم.